السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان أنصار. مع بعض بنتعلم فن الكروشيه الجميل والأشغال اليدوية كتير جدا بإذن الله على القناة. بنبدأ النهاردة بمفرش ممكن تقولي عليه إتامين، ولو حابة تعمليه إتامين اعمليه، ولو حابة نعمله كروشيه احنا بنعمله في القناة كروشيه، بس في الأصل الباترون بتاعه إتامين حولنا كروشيه بالطريقة اللي احنا هنعملها مع بعض. أول حاجة بنعمل عدد سلاسل حوالي 124 سلسلة. تمام، بنيجي هنا نعمل السلاسل، كل التفاصيل عنه اللي هو الخيط والمقاس بإذن الله. اللي حب يسأل حب يعمله يكتب لي في التعليقات وانا هرد عليه، يا اما يستناني اخر الفيديو. اخر الفيديو هينزل هيعمل كل التفاصيل فيه بإذن الله. كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اكمل 124 وارجع لكم تاني. عملت 124 غرزة، واحنا كمان ممكن فوق 124 بنزود شوية على اساس ان احنا ايه، لو حبينا في حاجة غلط معانا في الغرزة بنعمل مثلا 10 ولا اي غرز زيادة بتبقى معانا ممكن نقصها عادي ونشتغل من غير مشاكل. بنيجي هنا في الغرزة الثامنة نعد 1 2 3 4 5 6 7. في الغرزة الثامنة هنا بدخل وبعمل عمود بلف، واول غرزة بتبقى مربع، شبكة مربعات فاضية بالشكل ده. تمام، بعد كده بعمل عواميد 10 عمود بلفة. تمام، في الغرزة بعمل كده 2 3 5 6 8 كده 10. تمام، بنتأكد برضو في العد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. مهم قوي الايه الحد ده، لان الغرزه بتاعتنا ومفرش النهارده والشغل بتاعنا لازم نعد كويس قوي قبل ما نتحرك نعمل اي حاجه تاني، عشان اللي تحت ده بيترتب عليه فوق الشغل كله. تمام، كل سطر على فكره بيبقى كده، كل سطر مهم قوي نتاكد منه ان هو مظبوط قبل ما نكمل السطر اللي ورا. 1 و2، ونيجي هنا في الثالثه بنعمل غرزه عمود، وبعمل برضو 10 عمود بلف. تمام، لو انت مضايقك ان انت تعملي في الغرزة الاولانية عشان هيبقى في وسع، تدخلي الغرزة التانية من تحت كده مش هيعمل وسع خالص. تمام، بس هيبقى في فرق. بصوا ازاي بين ال10 دول وال10 اللي هيجي دول. تمام، بصوا الغرزة التحتانية عاملة ازاي. براحتكم بقى انتوا ايه اللي تحبوه اعملوه. انا وريتكم الناحيتين كده 4 بالطريقتين، يعني كده 5 8 1 2 3 4 5 6 7 8 10. تمام، فعلا في وسع شوية في الغرزة التحتانية كده 10. تمام، باجي انا اكمل 1 2، وفي التالتة هنا بعمل برضو 10 تاني. تمام، بكمل انا بنفس الطريقة، يعني بعمل 10 عواميد وحدة مربعات فاضية، 10 عواميد وحدة مربعات فاضية. تمام، اهي بالشكل ده اكمل للاخر ونرجع مع بعض. انا كده عملت الايه الخطوات بتاعتي، وهي عبارة عن 7 وحدات من العواميد، كل مجموعة 10. 1 2 3 4 5 6 7. في سلاسل زيادة، في سلاسل زيادة، يبقى مش 400 ومش 124 لا. تمام، لو قلنا هنا 10
20 30 40 50 60 70 70 وفي هنا 2 72 74 75 76 77 78 79 80 81 82 وبعدين هنا 8 يبقى 90 90 وهنا 3 سلسلة يبقى 93 1 2 في التالتة هنا بعمل عمود. تمام. وطبعا قبل كده قلنا ازاي نعملها، بنقص وبنقفل الايه الجزء دوت، بنقص الزيادة مش مهم عندنا. وين الدور التاني بطلع ب1 2 3 4 5 سلاسل. تمام. وبلف الشغل وباجي هنا، ودي الركن بتاعي بيبقى عبارة عن بداية الشغل وحدة مربعات فاضية عمود بلف بعد ما عملنا ال5 عمود دول. بعد كده بطلع فوق الأول الغرز هنا بعمل 7 عمود بلفة، أربعة 5 6 7. تمام. وبعدين بعمل 2 سلسلة 1 2 3 عمود. باجي هنا وبعمل عمود 2 عمود، وفي أول الغرزة هنا بعمل عمود. تمام. ادي بعمل 2 سلسلة بطلع 1 2 وفي التالتة هنا بعمل عمود، بعمل هنا كمان 2 عمود، تلاتة عمود، 4 عمود بلف، 2 سلسلة، وباجي هنا بعمل عمود. تمام. بشتغل في الفراغ 4 عمود بلف. هنا 2 أول عمود يبقوا 3 وآخر عمود هنا يبقوا 4. تمام كده. يبقى أنا بمشي بالخطوة دي اهي لغاية الآخر. أبص بس أوضح لكم الجزء ده. تمام. بعمل هنا عمود وبعدين 1 2 3 4 5 6 7 وبعدين في الأول اللي هنا 7 وبعد كده 1 و4 1 و4 1 و4 لغاية الإيه الآخر. بمشي بالشكل ده الخطوة دي لغاية الآخر ونرجع تاني مع بعض نشوف النتيجة. طبعا وصلنا لآخر السطر زي ما انتم شايفين. ادي بداية السطر بتاعي والوحدة اللي الثابتة، وفي الآخر عملنا 4 فراغ 4 فراغ وهكذا لغاية آخر السطر. وآخر السطر زي ما بدأنا هنا ب7 بننهي هنا ب7 عمود بلف. نخلي بالنا عشان دي الكنار بتاع الشغل بتاعنا. كده 4 7 بعدين 2 سلسلة وبعمل 1 2 وفي الغرزة التالتة هنا بعمل عمود بلف. واحنا قلنا عشان الشغل ما يلفش معانا فبنعمل أول حلقة بطلع منها وبعدين بعمل تاني حلقة وبعدين تالت حلقة، بيطلع الخط مستقيم ما يلفش معاكي ويرول معاكي زي ايه زي اي جزء بتعمليه وبتشتغلي الكروشيه. الحرف بتاعه بيرول معانا شوية وبيلف كده يدخل كده معانا في الشغل. لا لما تعملي الحركة دي والعمود بالشكل ده مش هيلف. 1 2 3 4 5 وبلف الشغل بعمل الغرزة الثابتة اللي هي وحدة الايه شبكة المربعات الفاضية في أول عمود بالشكل. يبقى أنا عملت كده 2 سطر من الرسمة بتاعتي. تمام. طبعا ايه انتوا
نتابع مع بعض. بعمل انا الخطوات بتاعتي خطوه بخطوه وبطيئه شويه علشان كل المبتدئين معايا يقدروا يعملوا الشغل دوت، وبغرزه عمود بلفه والسلسله معاكي بتعملي الجمال دوت بكل سهوله. السطر الثالث معايا بطلع طبعا الوحده وبعدين بعمل 4 عمود بلفه. تمام، هعمل هنا 4 كده 4 وبعدين 2 سلسله عمود، وبعدين باجي هنا بعمل 10 عمود بلفة. تمام، كده كده 3 كده 4 5 7 ندخل في الفراغ نعمل 8 9 ونعمل هنا 10 عمود بلفة، وبعدين 2 سلسلة باخد الخيط وبدخل هنا اعمل عمود في العمود التالت بعمل فوقيه عمود وبكمل برضو وبعمل 10 عمود بلفة. تمام، بمشي بالخطوة دي وحدة شبكة مربعات زي الخطوة اللي تحت دي. تمام، بعيدها تاني هنا. تمام، بعمل الشبكة بتاعتي سوري العواميد بتاعتي اللي هما 10 عمود بلفة. تمام كده، وبعدين 2 سلسلة عمود برضو وهكذا. تمام، يبقى الخطوة دي بنكرر السطر التحتاني بس بداية السطر 4 عمود بس. تمام، وحدة مربع فاضية وبعد كده 4 وبعد كده وحدة فاضية و10 وحدة فاضية و10 وهكذا لغاية آخر السطر. وده السطر الثالث معايا. تمام، وزي ما طبعا بدأت ب4 بنهي ب4، نخلي بالنا من الجزء ده. تمام، في الآخر هنا بعمل 4 زي دي بالظبط. أكمل أنا ال10 10 عمود وحدة لغاية الآخر ونرجع تاني نشوف النهاية هتبقى شكلها ازاي. كده انا وصلت للاخر، وزي ما عملت الاربعه الاولانيين دول في البدايه اهيت بعمل في الاخر هنا الاربعه الاخرانيين. و 2 سلسله عمود، 1 2 والتالتة هنا، وزي ما احنا قلنا العمود على 3 مرات كده. تمام، عمود بلف بس على 3 مرات، مش عمود بلفتين او 3، لا، عمود بلفة عادي بس باخده على 3 مرات كده. تمام، بطلع 1 2 3 4 5 بلف الشغل وبرجع هنا بعمل العمود بلفة بتاعي البداية بتاعتي. ده السطر كام؟ 1 2 3 4. وعشان هو السطر الرابع اعذروني ان انا هقفل الفيديو لغاية دلوقتي وهكتفي بالثلاثة سطور دول، وهنبدأ مع بعض السطر الرابع في الجزء الثاني. طبعا انتوا حاسين بيا وان انا بنزل كل يوم فهتعذروني بإذن الله. اشوفكم بخير بإذن الله ونلتقي الحلقة القادمة ونكمل الجزء بتاعنا والرسمة بتاعتنا. شكرا لكم وإلى اللقاء.